سلام غالياتي، يلا مع بعضنا بسرعة نوجدوا ابن تحلية تاع البنان اللي راح تدعيو لي عليها. في mixeur نديرو 3 كيسان حليب، نديرو معاها عرف ولا عرف ونص بنان و7 تمرات معسلين، نزيد لهم مغرف ولا مغرف ونص تاع سكر كيما راكم حابين، زوج مغارف نشا ومغرف تاع la vanille، ونميكسيو. تحبوا تصفيوها تحبوا ما تصفيوش، انا ما صفيتش. نحطوها فوق النار على نار دليله، نحركوا بها حتى تعقد لنا وتولي لنا بهذا القوام. واش نزيدو نديرو؟ نزيدو لها عطر الموز، نحركو ونحطوها في les verrines تاعنا تبرد. من جهة خلاف نروحو نوجدو super crème اللي نحتاجوها في الاخير، اللي هي كاس ماء، كاس غير ربع سكر ومغرف نشا، نزيدو لها عطر الموز، نحركو بارد في بارد ونحطوها فوق النار على نار دليله. كي تعقد لنا تولي لنا بهذا القوام، ديروها فوق شرائح تاع الموز اللي كنا زينا بهم التحلية تاعنا. وهكا كانت النتيجة النهائية، تتكل باردة ولا اروع. ما تنساونيش ب abonner وب j'aime ولمسه مدينة. ترحب بكم والى اللقاء.